عندما تنزعين الحجاب سوف يكسر قلب زينب سلام الله عليها. ليش هو قلب زينب ما منكسر اليوم؟ ازدواجية بالشارع، بس ما حد يقبل هاي الصراحة المرة اللي هواي زعلت ناس. بس شو تسوي؟ منين اجيب لك انا؟ هو هذا الموجود عمي. اي نعم. فالمفروض تقول لزوجتك لا، وين لا؟ لما ترحين لزيارة ما ترحين وحدك، لازم وياك محرم، مو؟ هاي الشريعة تقول ما تطلعين وحدك، وياك محرم، مو؟ اي نعم، هاي شريعة الله في الأرض يجب. ومتى تطبق؟ متى؟ البعض عايش حال السكر يقول ما لك علاقة الساعة، تعالي من تدوخ نفسك وعرقان، من يطلع المهدي يصفيها. من يطلع المهدي احنا شنو شغلنا؟ ناكل وننام؟ ما تفهمني؟ احنا الخطباء، معاشر الخطباء، شنو شغلنا؟ ما يصير عمي، كافي يعني احنا قاعدين على التبريد وندور برياني، وهذا المرحلة مو مال برياني عمي. اي نعم، مرحلة نزال، مو مرحلة مواجهة. أمامك العالم كله ينظر إلى الشيعة، أجمل شعوب العالم بدون عاطفة، ما عندي عاطفة، أجمل شعوب العالم لو وظفت صحيحا. يا شعوب الشيعية، وحق هي الزهرة أنقى شعوب العالم هي الشعوب الشيعية، ملؤها الأريحية والازدهار والتقدم. أنت اليوم لازم تصير مثل ما يريد الحسين سلام الله عليه.